مش قلنا باش نحل ال box هكا وبعد باش نتكلموا. باهي، les cadeaux اللي موجودين في ال box هذا صحابي ليكم انتوما، ومش واحدة بركة باش تربح، ستة بنات باش يربحوا 10 كادوات. حبيت نشكركم على دعمكم ليا وتشجيعكم الدائم، وعلى خاطر زاده وصلنا لل 100 K. اول حاجة باش نوريه لكم ال box هذا المزيان من عند نور Lueur de Bonheur. باش تلقاو brume parfumée corps et cheveux، eau de linge Malolia، صابونة à base des ingrédients naturels. والصابونة الصغرونة هذه نجمو تحطوها في ساكم ولا في dressing نتاعكم. une robe من عند بلقيس Brand، ce trousseau من عند ديو شيك، وباش تلقاو فيه صابونة حطيتها لكم انا ريحتها ياسر فاوحة. والحاجة هذه اللي باش نوريها لكم توا، فرحانة برشا اللي ستة فيكم باش تكون عندها ال journal de thérapie هذا من عند سولدوز. وعندنا un pyjama من عند la marque اليم، واللي يقول اليم يقول الفيانة وال design والفخامة. مازال الجو صحابي، مازال عندكم ال box الصغرون هذا من عند اليقين ستور، وال box باش تلقاو فيه parfum pour kids وتين العشق. ثلاثة فيكم وتين العشق وثلاثة فيكم باش يوصلهم بارفان اليقين. un tableau من عند la marque شيكار، كل صورة باش تحفظوها باش تلونوها. اللهم ارزقنا حفظ القرآن والعمل به، آمين يا رب. والحاجة هذه نتصور باش تفرحكم على الاخر، واللي هي ال box هذا من عند حلال ستايل، واللي باش تلقاو فيه نفس الغوف اللي انا لابستها توا. ثلاثة فيكم باش يجيها la couleur هذه وثلاثة باش يجيها l'autre couleur، ويجي منه هو غوب من غير فولاغ. هذيك علاش باش نربحكم ستة فولارات من عند la marque فولارة، وهذايا exemple تاع فولاغ اللي باش تلقاوه. واخر حاجة صحابي، واللي هي ونيس، application نتاع تاكسي تصبوها في تليفوناتكم، وستة فيكم اللي باش يربحوا باش يلقاو une course gratuite. ال tirage au sort صحابي باش يكون ان شاء الله نهار ثالث عيد. les conditions ساهلين على الاخر: باش تعملوا j'aime على la vidéo هذيا وتخليونا un petit commentaire، باش تعملوا abonner ل les brands اللي باش نخليوهم لكم في ال description، و bien sûr لازمكم تكونوا من صحابي. ان شاء الله يا ربي عيد مبارك على الناس الكل. حبكم برشا، bye bye.